اه بس كفايه. انت اشتريت ايه بجد؟ انت اشتريت ايه عشان ما بهزرش؟ ايه ده انت اشتريت ايه؟ ثلاجة. ثلاجة وزبادي. يبقى الثلاجات مليانه هنا. انت جبت ثلاجات ايه؟ يا آه. ابني ليه ايه اللي انت عملته ده؟ انت اشتريت ايه؟ انت عبيط. ثلاجه صح. اشتريت ثلاجه تاني. حطيت الكرتونة في انا المخبأ مش فاضي. سامعك والله. بص. يا هبل ايه ده؟ انت بتشتري ايه كل ده؟ انت اشتريت ايه؟